بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وبارك وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين بكل لمحه ونفس عددا وصابر الله. اما بعد، المجلس الرابع في كتاب جمع النهايه ببذل الخير والغايه للإمام المحدث الورع محمد عبد الله بن سعد بن أحمد بن أبي جنبة الأزدي الأندلسي المالكي القاهري المتوفى سنة 95 من الهجرة النبوية الشريفة على مختصره لصحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى، ونفعنا الله بعلومهما وعلوم مشايخنا وتلامذتنا وقراء مصنفاتنا وشراحين في الدارين. الحديث الرابع والأربعين عن أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم من النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وإن كان لا يسمع بكاء الصبي فيخفف مخافة تدخل. سيدنا أنس يبين حال النبي في صلاة الجماعة إماما الناس ليقتدي به كل من يؤم الناس في الصلاة، فيقول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخفف صلاته مع الإتمام، أي أنه يخفف بغير خلل، بحيث يعطي القراءة حقها ويعطي الأركان حقها من الاطمئنان والتسبيحات عندها المعتاد، معناه أنه يقصر القراءة بعد الفتح، لأن عادة النبي كان يطالب القراءة بعد الفتح هي فتح المستقر صلى الله عليه وسلم، ولكن في أحيان كثيرة كان لما يؤم الناس يقرأ من قصار المفصل صلى الله عليه وسلم، وإن كان في أحيان أخرى كان يقرأ من طوال السبع طوال. فورد مثلا في صلاة المغرب بالناس قرأ سورة الأعراف، ولكن ليست هي عادته المستمرة. عادته المستمرة كانت تخفيف الناس، وأطال أحيانا عندما رأى الناس لا يتأذون بالإطالة، ولبيان جواز ذلك إلى رضي المأمومون. ويقول معلقا على ذلك: وإن كان لا يسمع بكاء الصبي فيخفف مخافة أن تفتنه، أي أحيانا يدخل النبي الصلاة ويريد الإطالة فيسمع بكاء الصبي فيقصر الصلاة ويقلل القراءة مراعاة لحال أمه أن تنشغل بأمه، فهذا يدل على أن تغيير النية داخل الصلاة من إطالتها إلى تقصيرها لا يضر، طالما أنه يتم الأركان. وهذا أيضا فيه دليل على رفق النبي صلى الله عليه وسلم بمن يؤمهم وبأمته، وهذا دليل أيضا على أن الإنسان في صلاته يبقى عنده جزء من البشرية التي بها يضبط إيقاع الصلاة ويسمع من خلفك، فسمع من خلفك وأنت تصلي ليس أقصر منك، فالنبي كان يسمع، وهذا لا يؤثر على خشوعه في الصلاة. وأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سمع بكاء الصبي غير ما أراد تقويله إلى تقصير. كل ذلك يدلك على بقاء البشرية في حال الصلاة أكمل من مقام الفناء عند الصوفية، لأن الفناء عند الصوفية يؤدي إلى الخلل في أداء العبادة على الوجه، ولذا مقام الفناء عند الصوفية لا يدل على الكمال، بل الكمال هو أن يبقى بعد فنائه فيعود إلى بشريته ولكن لله، فيضبط إيقاع صلواته، والله تعالى أعلم. وفي هذا الحديث أيضا يدل على أن النساء كن يصلين في المسجد خلف النبي في عصر النبوة الشريف،
لأن كون النبي يخفف الصلاة مخافة أن تفتن أمه دل على أن الأم كانت تصلي خلفه مع سائر الناس، وكونه يسمع بكاء الصبي دل على أن الصبيان كانت يتم من دخول المسجد. أما حديث النبي صلى الله عليه وسلم جنبوا مجانينكم وصبيانكم المساجد يقصد الصبيان غير المميزين الذي قد يلوث المسجد بنجاسته أو قد يشوش على الناس صلاته ببكاء مستمر لا ينقطع، فهؤلاء يجربوا المساجد. أما الصبي المميز الذي أحيانا يبكي وأحيانا لا يبكي فلا يمنع عن دخول المسجد لأنهم كانوا يدخلون المسجد في العصر النبوي فلم ينهى عن دخولهم، بل كان يراعي أحواله وكان يراعي حالة الطفل الذي دخل المسجد إذا فزع في أثناء الصلاة يخفف من أجل هذا الصبي ومن أجل أمه شفقة عليه. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل حجرة قد حسبت أنه قال من قصير في رمضان فصلى فيها ليالي فصلى بصلاته ناس من أصحابه، فلما علم بهم جعل يقعد فخرج إليه فقال قد عرفت الذي رأيت من سميعكم فصلوا أيها الناس في بيوتكم فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. أي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما اعتكف في رمضان في مسجده اتخذ مساحة من المسجد وحوطها بحصير حتى يعتكف فيها ليصلي، فلما صلى في داخل هذه المساحة المحترمة من المسجد بالحصير وهو يدل على جواز احتجار جزء من المسجد بالحصير غير مبني، يعني شيء غير زائد يزاد ما لم يضيق على الناس بهذه الشروط. كان النبي يصلي فيها في الليل فعلم بعض الصحابة بصلاة النبي تأتموا به وهو من وراء الحجاب، فدل على جواز الاهتمام في صلاة النافلة وفي غيرها بإمام لم ينوي الإمام، وعلى جواز وجود حاجز بين الإمام والمأموم لا يحول بين رؤية الإمام المتبع. كل هذه أدلة فقهية يستفيد منها الفقيه عند قراءة مثل هذا. عن أبي بكر رضي الله عنه أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو راكع يجوز بسكون الآل وضمها لغتان، رواية البخاري بسكون الآل رواية البخاري هكذا تلقيناها من شيء، وهي قراءة متواترة قراءة قالون وأبو عمرو البصري يقول وهو على كل شيء قدير، فهي قراءة متواترة أيضا، ولكن القراءة الأخرى وهو بضم الآل هما قراءتان متواترتان صحيحتان، لكن صحيح البخاري ورد إلينا على هذه الحالة، لكن لو قرأتها وهو جائز لا شيء فيه، فهي صحيحة أيضا والمعنى واحد. وهو راكع انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع، على أبو بكر رفيع بن الحارث الصحابي المشهور الذي أسلم في حصار الطائف ونزل على بكر من الحصن فالنبي سماه أبو بكر. وصل إلى المسجد والنبي راكع وكان عند باب المسجد فركع قبل أن يصل إلى الصف، فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال زادك الله حرصا ولا تعد، أي أعلم النبي لحرصه على إدراك الركعة خلف النبي، لأن الركعة تدرك للمسبوق بالركوع. هذا عند الفقهاء على الراجح، وعند بعض المحدثين الركعة لا تدرك إلا بقراءة الفاتحة، ولكن مذهب الفقهاء هو المشهور، فدعا له بأن
ازداد حرصا على الطاعة والمحافظة على الصلوات وهي دعوة نبوية كريمة. ثم بعد ذلك قال له ولا تعد أي لا تعد إلى الدخول في الصلاة قبل الوصول للصف حتى لا تسير حتى راكع فتشبه الدابة، وهذه حالة لا تليق بالإنسان المكرم، فقال له لا تعد لمثل ذلك. ثم علم الناس بعد ذلك وقال ما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فرد النبي صلى الله عليه وآله وسلم عليه السلام فقال ارجع فصل فإنك لم تصلي، فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال ارجع فصلي فإنك لم تصلي ثلاثا، فقال والذي بعثك بالحق نبيا ما أحسن غيره فعلمني، فقال إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. هذا الحديث يسمى حديث المسيء صلاته، وهو من الاحاديث الملقبه التي لها عنوان مثل حديث جبريل الذي سأل عن الإسلام والإيمان والإحسان يسمى حديث جبريل. فهناك بعض الأحاديث تسمى الأحاديث الملقبة أي التي لها عنوان. نقول حديث المسيء صلاة تعلم هذه القصة، حديث جبريل تعلم عن السؤال عن الإسلام والإيمان والإحسان، حديث ذي اليدين تعلم حديث نسيان النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الظهر أو العصر وصلى ركعتين، وهكذا. هناك طائفة من الأحاديث تسمى عبارة الأحاديث الملقبة أي معنونة بالعنوان. هذا منه. في هذا الحديث دخل الرجل فصلى ثم سلم على النبي صلى الله عليه وسلم. استدل منه بعض العلماء على أن الإنسان إذا دخل المسجد صلى أولا ثم سلم على الموجودين، لأن هذا الرجل فعل ذلك والنبي لم ينبهه على خلاف ذلك. وبعض العلماء يقولون أن هذا في حالة لو كان المسجد متسع فإنه صلى في مكان بعيد عن الذي يريد أن يسلم عليه، ففي هذه الحالة يقدم الصلاة أولا ثم يذهب إليه فيسلم على الإنسان الذي هو جالس بعيد. أما إن كان قريب وقع النظر على النظر فجاء وقت السلام على المسلم. فإذا كان وقع نظرك على أخيك في المسجد هنا وقت السلام عليه، فلا تؤجله ثم تنشغل بصلاة تحية المسجد وتسلم عليه بعده. لماذا؟ لأن حق السلام للمسلم وقته عند وقوع النظر عليه وعند سماعه السلام عليه. أما تحية المسجد فهي على التراخي، بمجرد أن تسجد لا يأخذ منك وقت السلام على أخيك ثم تصلي تحية المسجد. فهناك رأيان على أي حال العلماء، هناك من يقدم تحية المسجد أولا ثم يسلم على المسلم، وهناك من يقول ويعلل كما عللت أن هذا في حالة ما لم يقع نظره على أخيه المسلم. أما لو وقع نظر على المسلم فقد جاء وقت السلام عليه، لأنه من الوحشة للمسلم أن تنظر إليه ثم لا تسلم عليه. إدخال الوحش على قلب المسلم أشد حرجا على المسلم من أن تعطل تحية المسجد ولو لحظة وتسلم على أبي بكر لتزيل الوحش، لأن حق العباد الله سبحانه وتعالى لا يتنازل عنه، أما حقه مع العبد قد يتنازل عنه، ولذا يقدم حق العبد على حق الله في هذه المسألة، لأنه لا يؤدي، لأنك يمكن أن تؤدي الحقين معا دون حدوث وحشة في قلب المسلم. فرجع الرجل
يصلي فصلى بنفس الطريقة، لأن كان هناك احتمال في أول الأمر لماذا لم يعلمه النبي أولا؟ ربما كان هناك احتمال أن الرجل استعجل في صلاته مخافة أن ينصرف النبي، فأراد أن يصلي سريعا حتى يدرك النبي فيسلم عليه. هذا الاحتمال كان وارد، ولذا قال له النبي ارجع فصلي فإنك لم تصلي لأنك لم تطمئن. ربما يصلي في هذه الحالة صلاة معتادة بالاطمئنان في الركوع والقيام والقعود وغير ذلك. فلما أعاد الصلاة مرة أخرى على نفس الهيئة قال له النبي صلى الله عليه وسلم ارجع صلي فإنك لم تصلي، وكأنه يطمئنه للمرة الثالثة أنه ينتظر لا داعي للعجلة. فرجع يصلي للمرة الثالثة فصلى بنفس الهيئة. فلما قال له مرة الثالثة فإنك لم تصلي قال الذي بعثك بالحق نبيا لا أعرف إلا ذلك علمني. ودل أيضا على أن المعلم لا يعلم التلميذ إلا إذا طلب التعلم، لأنه لو علمه دون أن يطلب لا يكون في حالة من التركيز الذي به يفهم العلم. فلا بد من رغبة التعلم في التلميذ حتى تعلمه، فلا بد أن تبقى هناك رغبة في أن يتعلم. ربما كرر عليه النبي ارجع صلي فإنك لم تصلي حتى ينبه فيه رغبته في طلب العلم. فلما وصل إلى هذه الحالة وطلب العلم علمه النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا درس لمن يتصدر لتعليم الناس، لابد أن يعلم الناس حالة إرادتهم أن يتعلم. أما إذا كانوا يجلسون لمجرد الجدال وغير ذلك فلا يضيع وقتهم معهم، لأنهم حتى لو علمهم لا يتعلم. كالأرض غير الصالحة للزراعة، الأرض غير الصالحة للزراعة مهما بذلت فيها من جهد لا تنبت فيها نباتا ولا يسكن الزرع. فلا بد أن تمهد هذه الأرض لزراعة العلم أو بالرغبة في التعلم وبالشعور بالحاجة للعلم. هكذا كان النبي يعلم المعلمين من بعده كيف يوطئوا قلوب تلامذتهم لطلب العلم حتى يصلحوا أن يزرعوا فيه العلم. ثم شرع النبي في تعليمه أركان الصلاة التي لا تصح الصلاة إلا بها. فقال له إذا قمت إلى الصلاة أي إذا قمت مريدا للصلاة، فدل على أن القيام ركن وأن إرادة الصلاة أي النية ركن. فكبر تكبيرة الإحرام ركن. هناك ثلاثة أركان قالها النبي في عبارة قصيرة: النية والقيام وتكبيرة الإحرام. إذا قمت تريد الصلاة أي تنوي الصلاة، لابد أن تكون النية حال القيام، وأن تكون مقارنة للتكبير فيكبر. فاستدللنا على ذلك معشر الشافعية على أن القيام للقادر ركن من أركان الصلاة، فلا تصح الصلاة من القعود مع القدرة على القيام. ثم استدل الشافعية على وجوب النية، لأنه قال إذا قمت للصلاة تريد الصلاة، فالإرادة هي النية، فلا بد أن تنوي. ثم بينوا بعد ذلك أن قال له فكبر، فيكون الدخول في الصلاة بتكبيرة الإحرام تكون أيضا ركن من أركان الصلاة. ثم قال له اقرأ ما تيسر معك من القرآن، الركن الرابع قراءة ما تيسر من القرآن. دل على حديث آخر أن ما تيسر من القرآن هو الفقه، لقول النبي في حديث آخر أنه لا صلاة لمن لم يقرأ أم القرآن أو أم الكتاب. فدل على أن ما تيسر من القرآن في هذا الحديث مجملا المقصود به الفاتحة في حديث آخر مبينا. فهذه أربعة أركان: النية، القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، أربعة أركان. ثم بعد ذلك قال ثم اركع، الركن الخامس، ثم اطمئن راكعا. فالاطمئنان ركن في كل حركة. بعض الشافعية يحسبونه ركنا واحدا متفرقا، وبعض الشافعية يحسبونه متعددا، فيقول الركوع والاطمئنان فيه يحسبها اثنين. ثم بعد ذلك قال ثم ارفع واعتدل قائما. لم يكن له كبر التكبيرات الانتقالية، لم يكن له قل سمع الله لمن حمده، لم يكن له اقرأ سورة،
بعد الفاتحة، لم يكن له تعوذ قبل القراءة، لم يكن له كل دعاء الاستفتاح، اكتفى فقط بالأركان، فدل على أن هذا الحديث يدل على أركان الصلاة، واستدل منه الشافعية على أركان الصلاة وتحديد أركان الصلاة. ثم قال له ارفع، والرفع من الركوع ركن، ثم قال له حتى تعتدل قائما، أي الاعتدال وهو الاطمئنان حال القيام من الركوع ركن، ثم اسجد، السجود ركن، حتى تطمئن ساجدا والاطمئنان في السجود ركن، ثم اجلس، الجلوس بين السجدتين ركن، ثم حتى تطمئن جالسا والاطمئنان حال الجلوس ركن، ثم اسجد ثانية، فالسجدة الثانية ركن في الركعة، بحيث أنه لا تصبح ركعة بسجدة واحدة، ولا تصبح سجدتين دون أن يفصل بينهم بقعدة. كل هذه دليل على أركان الصلاة. ثم قال له افعل ذلك في صلاتك كلها، فدل على أن هذا واجب أركان كل ركعة. أما الركعة الأخيرة فتزداد ركن زائد وهو قراءة التشهد والتسليم، فهذه هي أركان الصلاة التي بغير واحدة منها تبطل الصلاة، ويصح أن تقول لمن صلى بغير توفيتها ارجع صل فإنك لم تصل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا حديث يدل على فضيلة هذا الركن في صلاة الجماعة، وهو ركن الرفع من الركن. لو لم يكن في صلاة الجماعة فضيلة إلا هذه الفضيلة لكفاها فضيلة، فما بالك أنها إحدى فضائل الجماعة وأنها متكررة في كل ركعة. فصلاة الجماعة لها فضل لا بد للمسلم أن يحرص عليه، لأنه إذا وافق قوله قول الإمام ربنا لك الحمد، وفي رواية بالواو ربنا ولك الحمد، روايتان صحيحتان في البخاري، رواية ربنا لك الحمد بغير الواو، ورواية أخرى صحيحة ربنا ولك الحمد، وهي الرواية التي استحبها الإمام الشافعي بزيادة الواو، لأن زيادة الثقة مقبولة، فاختارها الشافعية في مذهبه على سبيل الأفضل، ولكن الروايتان صحيحة. فإذا وافق قوله ربنا لك الحمد أو ولك الحمد قول الملائكة الذين يصلون خلف الإمام غفر لهم ما تقدم من ذلك، فيكفيه بها شرفا. وكذلك تكرر مثل هذا الحديث في قول آمين بالفاتحة، إذا وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه، فمن فاتته الفاتحة لا يفوته ربنا لك الحمد، وإن فاتته في الركعة الأولى لا تفوته في الركعة الثانية، وهكذا فضل الله واسع. ولذا يجب على المسلم أن يحرص على صلاة الجماعة حتى يغفر له ذنوبه، وفوق ذلك التضعيف، وفوق ذلك قبول الصلاة، لأن الصلاة في الجماعة أرجى للقبول منها حال الإفراد، لأن الله كريم لا يقبلها من واحد في وسط الجمع ثم لا يقبل من الآخرين، بل إذا كان في وسط الجمع واحد صالح يقبل الله صلاة الجميع كرامة له، فإنه القول لا يشقى به جليسه. ثم في هذا الحديث دلالة على أن الإنسان لا يتأخر عن إمامه في حال قوله آمين أو في حال رفعه من الركوع. التأخر عن الإمام يؤدي إلى أنك إذا قلت سمع الله لمن حمده لا توافق الملائكة، لأن الملائكة لا تتأخر عن الإمام كثيرا، ونرى كثير من المصلين يطيل الركوع، فإذا قال الإمام سمع الله لمن حمده لا يسارع للقيام، بل يظل كما هو راكع ويتأخر، هذا تفوت هذه الفضيلة. فعليه أن يتابع الإمام ولا يتأخر ولا يوافق ولا يسبق. متابعة الإمام أمر من آداب الصلاة، فإن وافق الإمام أو سبق الإمام أو تأخر على الإمام فله فضل كبير، سواء كان في السجود أو في الركوع
مسألة هنا يختلف فيها مذهب الأحناف عن مذهب الشافعي في هذه المسألة. الأحناف عندهم المأموم لا يقول سمع الله لمن حمده، الإمام فقط هو الذي يقول سمع الله لمن حمده، والمأموم يقول ربنا ولك الحمد أو لك الحمد بالواو أو بغير الواو، فيكون سمع الله لمن حمده ذكر المأموم وسمع الله لمن حمده ذكر الإمام. هذا مذهب الأحناف. أما الشافعية فهموها بطريقة أخرى. الشافعية قالوا أن ذكر الرفع من الركوع للإمام والمأموم سمع الله لمن حمده، وذكر الاعتدال ربنا ولك الحمد وذلك للإمام والمأموم. فهمت المسألة؟ فالشافعية فهموا أن المأموم والإمام يقولان سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، ولكن سمع الله لمن حمده ذكر الرفع من الركوع، وربنا ولك الحمد ذكر الاعتدال من الركوع. فهذه مسألة لطيفة تبين الفارق بين فهم الشافعية في المسألة وبين تطبيق الأحناف الفاهمين في المسألة، والكل صحيح إن شاء الله، ولكن الخلاف في الأفضل. الأحناف أنا قلت الإمام لا يقول سمع الله، الإمام فقط يقول سمع الله لمن حمده، والمأموم يرد عليه ويقول ربنا ولك الحمد. ولذا المبلغ في الصلاة إذا كان حنفيا وقال الإمام سمع الله لمن حمده، المبلغ يقول ربنا ولك الحمد هكذا. أما المبلغ الشافعي يقول سمع الله لمن حمده، لأن هناك فرق فقط في الفهم بين المذهبين. فهمت المسألة؟ فإذا وجدت مبلغا يقول سمع الله لمن حمده فاعلم أنه شافعي، وإذا وجدت مبلغا يقول ربنا ولك الحمد فاعلم أنه حنفي. وفي كل خير، وفي كل خير، ولا تنازع أحدهما حتى لا تكون جاهلا، لأن الذي ينازع الناس على مذهب واحد ويريد أن يجعل الناس كلهم على مذهب واحد هو عيل جاهل الذي يفرق الأمور. الملائكة يقولوا ربنا ولك الحمد، هل قالوها عند الاعتدال أو قالوها بعد قولهم سمع الله لمن حمده؟ الأمر محتمل، ولذا المذهبان صحيح. لا يعقلون الإمام، يتابعون الإمام، يقولوها لحظة الرفع. هذا فهم الإمام الشافعي، لحظة الرفع تقول ذكر، وعند الاعتدال تقول ذكر. لا مش هيتأخر، لأن هم يقولون عقب الإمام هذا ذكر سمع الله لمن حمده عند الرفع، فإذا اعتدل قال ربنا ولك الحمد. فالأمر محتمل، ولذا لا نقول بأي المذهبين، ولكن مذهب الشافعي فيه زيادة ذكر، والمذهب الذي فيه زيادة ذكر يكون فيه زيادة أجر. هذه المسألة، فلا شك أن الشافعي صلاته أجرها أعلى من صلاة الحنفي لكثرة الذكر فيها، لأن إذا كانت توافق واتفق في الخشوع والإخلاص والقراءة وكل شيء تجد الشافعي يقرأ أكثر. واضح؟ بس هذه مسألة الفرق في الأفضل، ولكن الكل صحيح. والنبي جاء بدين ولم يأتي بمذهب، المذهب أضيق من الدين، والنبي أراد أن يوسع على الناس وتركها محتملة الفهمان. النبي كان يمكن أن يضع كل نقطة على كل حرف فلا يوجد خلاف، ولكن النبي أراد أن يوسع الفهوم حتى يجتهد كل إمام في فهم المراد فيأخذ ثواب الاجتهاد، ومن خلال اجتهاد الأئمة يحدث التوسعة على الناس. الملائكة ليسوا متمثلين بمذهب، المتمثل بمذهب هو الذي يفكر ويفهم ويتعلم. أما الملائكة فهم أهل علم لا يحدث عندهم خلاف. الخلاف عندنا نحن نحاول أن نفهم، كل إمام يحاول أن يفهم، وكل إمام يحاول أن يفهم فهما يعطيه أجرا زائدا. هذه هي المسألة. لكن في الجامعة
الناس قالوا، والناس هم المقصودين الصحابة، قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ قال هل تمارون في القمر ليلة البدر ليس دونه سحاب؟ هل تمارون أي تشكون في رؤية القمر ليلة البدر عندما يكتمل ليس دونه سحاب، أي لا يوجد ما يمنع رؤيته من سحاب وغيره؟ قالوا لا يا رسول الله. قال فهل تمارون في الشمس ليس دونها سحاب، أي في وضوح الرؤية؟ قالوا لا. قال فإنكم ترونه كذلك، والتشبيه هنا في الوضوح لا في الجهة ولا في الإحاطة. التشبيه في وضوح الرؤية لا في الجهة ولا في الإحاطة، لأن الله منزه عن الجهة ومنزه أن يحاط به علما، لأنه لا تدرك الأبصار، أي لا يرى رؤية فيها إدراك كامل أي إحاطة. فالتشبيه في الوضوح وعدم الالتباس لا في الجهة ولا في الاستدارة ولا في الإحاطة ولا في الإنارة، لأن هذا كله مخلوق والله ليس بمخلوق. الله هناك فارق بين المخلوق والخالق. ثم هنا في نقطة دقيقة، أن الرؤية تقع على الربوبية ولا تقع على الذات الإلهية. تقع على الربوبية. هل ترون، هل سألوه هل نرى ربنا، فسألوا عن الربوبية، والربوبية تظهر بالتجلي، والتجلي مخلوق، والله سبحانه وتعالى قائم على كل نفس، ولذلك رؤية الربوبية أي تجلي الربوبية في المرء. فالله سبحانه وتعالى يكشف الحجاب فيرى المربوب أنه قائم بربه، فيرى هذا الرب الذي هو قائم به، الذي هو أقرب إليك من حبل الوريد، فترى فيك الربوبية التي تنقبت بالعبودية. ولذا كل مخلوق محل تجلي ربوبي لا يتكرر مع مخلوق آخر، فكل مخلوق يرى ربه غير الذي يراه من لواده، لأنه لا تكرار في التجلي. التجلي لا تكرار فيه، والتكرار علامة الإفلاس، والله غني يغني، فلا يتكرر فيك ولا في غيرك ولا في شيخك ولا في من قبلك ولا في من بعدك. كل آتيه يوم القيامة فردا أي متفردا، فهو محل منزل متفرد. ولذا كل يرى ربه على وفق ما تجلى فيه، فتختلف الرؤية باختلاف الرائي لا باختلاف المرئي. فالمرئي واحد ولكن الرائي هو المختلف وهو المخلوق. فالمخلوق ما هو إلا مرايا للتجلي، فيتضح لهذه المرايا من تجلى فيها. فهذا التجلي في حد ذاته مخلوق، والمتجلي خالق، فيرى التجلي لا يرى الخالق، يرى تجلي الخالقية ولا يرى ذات الخالق. هذا في الجنة وفي الدنيا سواء بسواء، فإن الذات لا تظهر لأحد أبدا، لأنها لو ظهرت ليس معها شيء، لفنى كل شيء وعاد الأمر كما كان. الله ولا شيء معه، ولكن الله يظهر بالربوبية بالواحدية، لا يظهر بالأحدية ولا بالذات الألوهية. ولذا قالوا هل نرى ربنا؟ فهذه نقطة هامة، بحيث أن النبي يرى ربه لا كما يراه أبو بكر، وأبو بكر يرى ربه لا كما يراه عمر، وعمر يرى ربه لا كما يراه سيدنا عثمان، وسيدنا عثمان يراه لا كما يراه سيدنا علي، وهكذا في كل إنسان مسلم يتجلى الله له، حيث كل إنسان يرى ربه القائم به. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. ولذا لا تلتبس الرؤيا على أحد، ولا التزاحم يؤدي إلى منع ظهور الرؤيا، لأن الرؤيا فيك ليست خارجك، فلا يحتاج إلى تزاحم ولا يحتاج إلى التباس ولا يحتاج إلى تشاحن. وهذا أمر
قل من نبه عنه فعرض عليه بالنوابس. أعطيك مثال حتى يقترب عندك المعنى. أنت إذا وقفت أمام مرايا متعددة تجد صورتك متعددة في المرايا. هذه مرآة مقعرة، وهذه مرآة محدبة، وهذه مرآة مسطحة، وهذه مرآة صغيرة، وهذه مرآة كبيرة، وهذه مرآة مسطولة، وهذه مرآة غير مسطولة، وهذه مرآة مغبشة. فتجد صور التجلي تتغير باختلاف المرايا والمتجلي واحد. هذه الصور مخلوقة وأنت خارج عنها. كذلك الله سبحانه وتعالى يتجلى في الأكوان بربوبيته على مرايا الأكوان، وكل مرآة تعبر عن تجلي يختلف عن المرآة التي بجوارها والتي تأتي بعدها إلى ما لا نهاية من قدرة الله عز وجل. وأجلى المرايا هي مرايا النبي صلى الله عليه وسلم، فهو مجلى الكمالات الإلهية الأعظم. ويليه المرآة الإبراهيمية، ويليها المرآة الموسوية، ويليها المرآة العيسوية، ثم يليها المرآة النوحية، وهكذا حتى تنتهي مراتب الأنبياء جميعا. كل له تجلي يختلف عن تجلي الذي قبله والذي يأتي بعده من تابعين. هكذا سبحانه وتعالى. أنت في دنياك مشغول بمرآة نفسك، فلا تنظر بما تجلى فيها، فإن فنيت عن نفسك وجدت الله. ولذلك قال سيدنا أبي يزيد البسطامي في مناجاته لربي: كيف أراك يا ربي، أو كيف أجدك؟ قال: اترك نفسك تجدني. هكذا قال. بالأمس تكلمنا على وحدة الشهود، واليوم نتكلم على وحدة الوجود. وهذا الموضوع هو معنى وحدة الوجود عند الصوفية. لم يريدوا فيه أن الله يحل في الموجود، بل قالوا أن الموجودات متعددة والمتجلي واحد. التجليات متعددة والمتجلي واحد. القيومية واحدة والصور متعددة. فهذا هو وحدة الوجود عند الصوفية. ولم يقولوا بالحلول. هل أنا قلت لك أن صورتك في المرآة أنك حللت في المرآة؟ لم أقل لك ذلك. ولكن مهما تعددت المرايا فالصورة قد تختلف باختلاف المرايا، ولكن الموجود في المرايا واحد مع اختلاف الصور. هذا معنى وحدة الوجود عند الصوفية، بغير اتصال ولا انفصال ولا حلول. فننزههم عن هذا المعنى، وهي كلها بمعنى قول الله: أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت. فالقائم على كل نفس بما كسبت واحد والنفوس متعددة. القائم على كل نفس بما كسبت واحد والنفوس متعددة. فوحدة الوجود دليل على أن القيومية واحدة، القيوم واحد والصور متعددة. فسبحان الذي تعدد في المظاهر ولم يتقيد بالمظاهر، فهو الظاهر في المظاهر سبحانه وتعالى. لعل كلامي لا يكون ملتبسا، وإن كان ملتبس كأنك لم تسمع. وفي إشارات في الأحاديث النبوية تدل على هذا المعنى أيضا لمن يفهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم مثلا يقول في الحديث القدسي: يقول عبدي مرضت ولم تعودني. قال: وكيف تمرض وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلان مرض؟ أما لو عدته لوجدتني عنده. هذا وحدة الوجود تجعل، لأنه هو ظهر فيه، هو أحد مظاهره. هذا العبد هو أحد مظاهر الرب، أحد مظاهر التجلي الربوبي. فلو ظهر العبد لله كأنما ظهر الرب. هذا الحديث قاله النبي، أنا لم أقله، قاله النبي. قال في الحديث القدسي: عبدي
لقد عطشت ولم ترويني. قال كيف تعطش وانت رب العالمين؟ قال أما طلب منك عبدي فلان ريا فلم تعطيه، أما لو أعطيته لوجدتني عنده، وجعت ولم تطعمني، وهكذا الحديث. فدل على أن الله هو القائم بكل عبد سبحانه وتعالى. فإذا عملت الله في الخلق وانكشف لك الحجاب فأينما تولوا فثم وجه الله. فوحدة الشهود تؤدي إلى وحدة الوجود. لا تتعامل مع المرايا على أنها مرايا، ولكن تتعامل مع الخلق وهم المرايا على ما تجلى فيهم من الصفات الربوبية، ولذا لا تحتقر مخلوق كما كان نبيك لا يحتقر مخلوق، لأنه كان يرى فيهم الكمال ولا يرى فيهم النقص. فالنقص من المرآة والكمال في المتجلي، فما كان منا من كمال فمن الله لتجليه فيه، وما كان منا من نقص فمن مرايا بشريتنا وعبوديتنا. هذا هو المعنى الذي يقوله كثير من العلماء: ما كان من كمال فمن الله، وما كان فيه من نقص فمن نفس. هكذا يقوله كل العلماء، دل على أن الله تجلى في خلقه في حال ربوبيته، وهو القائم على كل نفس بما كسبت. فهو كلام ليس بغريب، ولكنه مدسوس في وسط أحاديث النبي والأحاديث القدسية وفي القرآن. ما كان من أولياء الله إلا أنهم أبرزوا هذه المعاني وأخرجوها. ولذا يقول النبي في الإحسان: اعبد الله كأنك تراه، أي افنى عن ذاتك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وفي قراءة: فإن لم تكن أي إن فنيت تراه. فهمت؟ فإن لم تكن أي فنيت عن ذاتك لا يبقى إلا ذات واحدة وهي الله. فإن لم تكن أي فنيت عن نفسك تراه. ولذا يوم القيامة يكون الناس ذاقوا الفناء بالموت، فيسهل عليهم أن يروه، لأنه مروا بمرحلة الفناء وهو الموت. ولذا يقول سيدنا عيسى كما ورد عنه للحواريين: لن تلجوا ملكوت السماوات حتى تولدوا مرتين. فلا يوجد متعدد مع الله. نحن لسنا مع الله، نحن بالله. الله ليس معه شيء، كل شيء بالله، والله بنفسه. فالله ليس معه شيء، الله معنا. فالمعية صفة للرب، والمخلوق ليست له صفة المعية، لأنه ليس له وجود بذاته. ولذا يقول: هو معكم أينما كنتم، ولم يقل أنتم معي أينما كنتم، فأثبت المعية له. فالمعية له لأنه لا معية معه. هذه الأمور كلها واضحة في القرآن وفي السنة، ولكن لم يتكلم بها إلا الأولياء، ولم يفهم بعض العلماء كلام الأولياء. ولذا إن لم تفهموا لا بأس عليه، ولكن لا تذم من فهمه حتى تسلم أعراض المسلمين منك، وتسلم أنت من الاعتراض. واترك باب ذهنك مفتوح وباب قلبك مفتوح، لعل الله يضع هذه المعاني من بحار المعارف في قلبك يوما ما. تكلمنا بالأمس عن بحر المعارف وبحر التوحيد. نسيتم؟ بحر المعارف هذا من بين الكلام فيه، وبحر التوحيد هذا من بين الإشارات فيه. فإن لم تدركها لا بأس عليك، وإن أدركتها فبها ونعمت. ولكن لا تدقق في العبارة، لأن المعاني من وراء العبارة، لأن المعنى تضيق به العبارة، ولكن تشم من وراء العبارة. فإن فرقت العبارة اختبأ المعنى. ولكن هذه المعاني من بحار المعارف. العبارة تشير والقلب يصدق، تشير فقط ولا تحدد، بخلاف بحر العلم. بحر العلم العبارة دقيقة، كلما فرقتها كلما أخرجت منها
فإذا نكتفي اليوم بالكلام حول هذه المعاني. ولذا يقال من ذاق عرف، ومن عرف اغترف، ومن اغترف سكر، ومن سكر فني، ومن فني عرف مرة. من عرف بحر المعرفة ذهب إليه فاغترف منه فشرب، فإذا شرب سكر، فإذا سكر فنى عن نفسه فعاد للمعرفة بربه، لأنه عاد من الفناء إلى المعرفة بالله بعدما فنى عن نفسه، فلا يعرف الله إلا بالله. فلا بد أن تفنى أولا لتعرفه، لأنه لا يعرف الله، لا يعرف الله إلا بالله. وسيدنا علي يقول عرفت ربي بربي، ولولا ربي ما عرفت ربي. هذا مقام عاد للمعرفة بربه لا بنفسه، بدأ بنفسه ثم انتهى بربه. وهذا معنى إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد أولا بالنفس، وإياك نستعين فنعبد ونعلم أننا ما عبدناك إلا بك. ثم يقول صلى الله عليه وآله وسلم يحشر الناس يوم القيامة فيقول من كان يعبد شيئا فليتبعه، فمنهم من يتبع الشمس، ومنهم من يتبع القمر، ومنهم من يتبع الطواغيت إلى النار. أي أن الناس عندما يحشروا يوم القيامة يظهر لهم معبودون. من عبد الكواكب تظهر لهم الكواكب فيتبعونها، ومن عبد الأصنام ظهرت لهم الأصنام والطواغيت، ومن عبد الأنهار ظهرت لهم، ومن عبد النار ظهرت لهم. كل يظهر له معبوده فيتبعه فيجد نفسه في النار. ولا تبقى إلا هذه الأمة الموحدة التي لم تعبد إلا الله، وتبقى هذه الأمة أي الأمة الموحدة التي لم تعبد إلا الله فيها منافقوها أي الكذابين المدعين الذين انتسبوا لهم ادعاء وليسوا تحققا. فيأتيهم الله عز وجل، يأتيهم أي في سورة تجلي، يأتيهم الله عز وجل متجليا في سورة فيقول أنا ربكم، في سورة غير السورة التي يعرفونها بها، لأننا عرفنا تجلي الله من خلال أسمائه الحسنى التي أظهرها، ولله أسماء أخرى أبطنها لا يعلمها إلا هو، فيظهر بصور تجليات أسمائه لا يعرفها أهل التوحيد، ويقول أنا ربكم، فيقولون هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا الذي نعرفه. فإذا جاء ربنا عرفناه، أي الذي أتى أولا ما أنكروه كان هو ربهم أيضا، ولكن في سورة تجل لم يألفوه من قبل، فأنكروا السورة ولم ينكروا الرب، أنكروا السورة ولم ينكروا الرب لأنهم مؤمنون. أنكروا السورة سورة التجلي ولم ينكروا الرب، فلذا يأتيهم في سورة أخرى يعرفونه به، أي في سورة التجلي يدركونه بها كما كانوا يدركون ذلك من خلال تجلي أسمائه في أكوانه، فيعرفونه فيقولون له في المرة الثانية أنت ربنا، أنت ربنا، في حين أن الذي أنكروه أولا كان أيضا ربهم. فهمت المعنى؟ فيأتيهم الله عز وجل فيقول أنا ربكم، لم يقل أنا الله، لأنه تجليه ربوبي. فيأتيهم الله في سورة الربوبية التي أشرت إليها في الصلوات الوسرية البرزخية، البرزخ بين الأحدية والوحيدية وبين البطون والظهور. هذا هو المعنى المشار في الصلوات الوسرية، في الصلاة البرزخية، وهي أول صلاة في الصلوات الوسرية التي وزعتها عليهم، في هذا المعنى. لا يتجلى عليهم بالأحدية بل يتجلى عليهم بالواحدية، والواحدية تقبل التجلي لأن الواحد يقبل أن يتعلق به غيره فيكون اثنان، ويتعلق به غيره فيكون ثلاثة، ويتعلق به غيره فيكون أربعة، إلى ما لا نهاية من صور التجليات. أما الأحد فلا يقبل التعدد ولا يقبل التجلي ولا يقبل الظهور. والذي يكون برزخا بين صفة
القهر التي ليست فيها تجلي وهي الأحدية، وبين صفة الجمال التي فيها الظهور وهو الواحدية. هذا البرزخ هو الروحانية المحمدية التي من خلالها ينظر الناس إلى ربهم، ولولاه ما نظروا وما تحملوا. ولذا قال سيدنا عبد السلام المشيش: الحجاب الأعظم في سيدنا رسول الله، أي الذي هو حجاب يعينك على الرؤية والوصول، وليس حجابا يمنعك من الرؤية والوصول. كالنظارة هي حجاب لكن تعينك على الرؤية، فليس كل حجاب مانع، بل النبي حجاب موصل صلى الله عليه وآله وسلم. الحكمة في التجلي الأول حتى يقف في مقام الحيرة ويعلموا أن الله لا يحاط به علم، حتى يعلمهم وهم مؤمنون موحدون وفيهم الأولياء والصالحين والصديقين، يعلمهم أنهم ما عرفوا الله حق قدره وما قدروا الله حق قدره، وأن الله فوق ما يعرفه، وأن الله مقدس حتى عن تنزيه المنزه، حتى يفتقدوا ويخضعوا ولا يظن أنهم دخلوا الجنة بالمعرفة أو دخلوا الجنة بالعلم، بل دخلوا الجنة بالرحمة. فهمت المسلم؟ وهذا يسمى مقام الحيرة. هذا الحديث ممكن ننقص نشرح فيه شرح ولا ينتهي. أنا أريد أن أختصر حتى ننتهي، بس أعيدوني. خلاص؟ وتبقى هذه الأمة فيها منافقوها، فيأتيهم الله عز وجل فيقول: أنا ربكم، فيقولون: هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا، فإذا جاء ربنا عرفناه، فيأتيهم الله عز وجل فيقول: أنا ربكم، فيقولون: أنت ربنا، يدعوهم إلى الصراط الذي هو على متن جهنم، الذي هو يؤدي إلى الجنة، يدلهم على موضع الصراط الذي هو على ظهر جهنم، الذي هو الطريق إلى الجنة. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. يأتيهم ليس فيها معنى الحركة، ولكن فيها معنى التجلي والظهور. فيأتيهم ربهم أي يتجلى عليهم في سورة: هل تنظرون إلا أن يأتيكم الله في ظلل من الغمام، أي في سورة ظلل من الغمام، تجلي ربوبي. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة معه وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. فدل على أن الله يأتي في صور كثيرة، صور تجلي كثير، كما أنت يمكن أن تكون أنت واحد ولك صور كثيرة. قد تلبس أنت هذا الزي العربي، وقد تلبس الزي الإفريقي، وقد تلبس الزي الهندي، وقد أنت واحد وصور كثيرة تتجلى في صور كثيرة وأنت مخلوق. فما بال الخالق؟ فالخالق واحد والصور متعددة دون أن يحل فيها سبحانه وتعالى، لأن ما هي هذه الصور إلا ما هي آثار الصفات المنعكسة في مرايا الأكوان دون أن يتصل أو ينفصل أو يعلم. يعني أنت لك صورة وهي جسمك الخليق، ولك حقيقة وهي روحك. فهل الذي ترى في المرآة هو نفسك أم صورتك؟ ترى صورتك ولا ترى نفسك. هذا مثال في المخلوق، فما بال الخالق جل وعلا. إذا كنت أنت لا ترى نفسك حتى في المرآة، وما يتجلى في المرآة ما هي إلا صورة، وفي أي صورة ما شاء ركبها وتتغير صورتك. ألا تريد أن تفهم ذلك في الذي خلق وقدر فسوى سبحانه وتعالى عما يقولون عروضا كبيرا؟ فلم تتقيد أنت في صورة، وأنت واحد لم تتقيد في صورة، في أي صورة ما شاء ركبها. أين أنت وأنت في عالم الذر؟ أين أنت وأنت في عالم الأمشاج؟ أين أنت وأنت في عالم العلقة، ثم المضغة، ثم الجنين، ثم الطفل، ثم الصبي، ثم الشاب، ثم الشيخ،
ثم العجوز، ثم الفاني، ثم في البرزخ، ثم في البعث. في كل الصور هذه أنت واحد وتتعدد الصور. فتتعجب ذلك في قدرة الخالق أن يأتي في صور متعددة والخالق واحد، وهذه الصور لا تقيد حقيقته كما أنك لم تتقيد حقيقتك وروحانيتك بهذه الصور المتعددة، ولم تظهر حقيقتك في أي صورة كنت فيها. فهل رأيت نفسك في المكان؟ أنت ترى جسدك فقط، لا ترى نفسك. هل رأيت ضميرك؟ هل رأيت روحك؟ هل رأيت وجدانك؟ هل رأيت عقلك؟ هل رأيت إرادتك؟ لم ترى إلا الصورة، وتتغير الصورة وأنت واحد. هذا في المخلوق. أتعجز عن إدراك ذلك في الخالق سبحانه وتعالى؟ فهمت؟ نرجو أن تكون فهمت. ولذا يقولون اعرف نفسك فاعرف ربك. من عرف نفسه عرف ربه. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. فيك القول أعلم أجمع. أنت السر وفيك السر. أنت أيها المخلوق أنت فيك السر، ولكن قل من أدرك هذا السر. أحسن. فيضرب الصراط بين ظهراني جهنم، فأكون أول من يجوز من الرسل بأمته صلى الله عليه وسلم كرامة له ولأمته، فنحن الآخرون ظهورا والأولون عبورا ودخولا الجنة ببركة نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله أن يختم لنا بخاتمة السعادة. ولا يتكلم أحد يومئذ إلا الرسل من شدة بهدة الموقف. لا يتكلم أحد، الكل صامت من الخوف ومن الوجل ومن شدة الموقف وكثرة الأحداث. ولا يتكلم أحد يومئذ إلا الرسل، وكلام الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان. هل رأيتم شوك السعدان؟ قالوا نعم يا رسول الله. شوك موجود في جزيرة العرب يسمى شوك السعدان، له كلاليب يعني له زوايا مستديرة وأشواك هكذا، إذا شبكت في شيء لا تخرج إلا إذا مزقته، يسمى شوك السعدان. يعرفونه العرب، وهو شوك له كلاليب كثيرة متداخلة ومدببة ومتحورة وملتفة، بحيث أنها إذا شبكت في شيء مزقته. فالنبي شبه الكلاليب أي الكلبشات التي تقبض على أقدام العابرين على الصراط من الذين يدخلون جهنم بمثل هذا الشبه. كل كلب من هذا له إنسان يأخذه من على الصراط فيأتي به في جهنم والعياذ بالله. قالوا نعم. قال فإنها مثل شوك السعدان، غير أنه لا يعلم قدر عظامها إلا الله عز وجل، فتخطف الناس بأعمالهم، فمنهم من يوبق يعني يهلك بعمله، ومنهم من يخردل ثم ينجو، أي يخردل يعني يقطع يجرح يتألم يحرق بعمله ولكن ينجو في الله. حتى إذا أراد الله رحمة من أراد من أهل النار أمر الله الملائكة أن يخرجوا من كان يعبد الله فيخرجونهم ويعرفونهم بآثار السجود، وحرم الله على النار أن تأكل أثر السجود فيخرجون من النار، وكل ابن آدم تأكله النار إلا أثر السجود. أي أن الله سبحانه وتعالى له ناران، نار تنقية وترقية لأهل التوحيد، ونار خلود لأهل الكفر. فنار الخلود لا يخرجون منها، أما نار التنقية والترقية فهي لعصاة أهل التوحيد. فإذا دخلوا هذه النار بمجرد
دخولهم النار يموتون فيها وتأكل النار أجسادهم ولا يبقى منها إلا أثر السجود. فالنار لا تأكل أثر السجود من ابن آدم واحد لو دخل النار. فنار التنقية لا يعيشون فيها، لكن نار الخروج للكفار كلما نجدت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. أما نار الترقية فبمجرد دخولهم يموتون ويتفحمون إلا أثر السجود حتى يأتي أمر الله للملائكة ببدء شفاعته لهم فيخرجونهم أفواجا أفواجا يعرفونهم من آثار السجود. فيخرجون من النار قد امتحشوا أي تفحموا، فيصب عليهم ماء الحياة فينبتون كما تنبت الحبة في حميل السيل. ثم يفرض الله سبحانه وتعالى من القضاء بين العباد، ويبقى رجل بين الجنة والنار وهو آخذ أهل النار دخولا من الجنة مقبلا بوجهه قبل النار، فيقول: يا رب اسكت وجهي عن النار، قد قشبني أي أذاني، قد قشبني ريحها وأحرقني ذكاؤها أي نارها. فيقول: هل عسيت إن فعل ذلك بك أن تسأل غير ذلك؟ فيقول: لا وعزتك. فيعطي الله عز وجل ما شاء من عهد وميثاق فيصرف الله وجهه عن النار. فإذا أقبل على الجنة رأى بهجتها سكت ما شاء الله أن يسكت، ثم قال: يا رب قدمني عند باب الجنة. فيقول الله: أليس قد أعطيت العهود والمواثيق ألا تسأل غير الذي كنت تسأله؟ فيقول: يا رب لا أكون أشقى خلقك. فيقول: فما عسيت إن أعطيت ذلك ألا تسأل غيره؟ فيقول: لا وعزتك لا أسأل غير ذلك. فيعطي ربه ما شاء من عهد وميثاق فيقدمه إلى باب الجنة. فإذا بلغ بابها فرأى زهرتها وما فيها من النظرة والسرور فيسكت ما شاء الله أن يسكت. فيقول: يا رب أدخلني الجنة. فيقول الله عز وجل: ويحك يا ابن آدم ما أقدرك. أقدرك يعني عدم الوفاء بالعهد، يعني ما أكثر عدم وفائك بعهدك، فقد أعطيتنا العهود والمواثيق أكثر من مرة ألا تسأل غير ذلك، فما أقدرك يا ابن آدم؟ أليس قد أعطيت العهود والمواثيق ألا تسأل غير الذي أعطيت؟ فيقول: يا رب لا تجعلني أشقى خلقك. فيضحك الله عز وجل منه أي يرضى، يضحك هنا يعني يرضى. ثم يأذن الله له في دخول الجنة فيقول: تمنى، فيتمنى حتى إذا انقطعت نيته قال الله عز وجل: زد من كذا وكذا. أقبل يذكره ربه حتى إذا انتهت به الأماني قال الله: لك ذلك ومثله معه. وعن أبي سعيد: إني سمعته يقول: لك ذلك وعشرة أمثاله. وفي رواية غير هذه الرواية قال: أتضحك مني وأنت الملك؟ فضحك الله وضحك النبي حتى بدت نواميسه لرحمة الله تعالى. ثم في تكرار سؤال هذا العبد ربه أولا بأن يلفته من النار إلى الجنة، ثم أن يقربه من الجنة، ثم أن يدخله الجنة، دل على أن هذا العبد لم يكن عارفا بالله، لأنه كان آخر أهل النار خروجا منه، ولجهله بالله لم يسأل الله أولا المراد. لو كان عالما بالله النبي يقول: اسأل الله الفردوس الأعلى، هذا لأهل المعرفة بالله. ولكن لكونه مترددا في معرفته بالله فسأل الله على وسعه هو وعلى قدره هو، لا على قدر الله، فأعطاه الله على قدره أولا، ثم بعد ذلك أظهر له الجنة حتى يشتاق إليها، حتى يسأله الجنة، ثم لما قربه منها فتحها له حتى يشتاق إليها أكثر فيسأله أكثر، حتى يعلمه أنك إذا سألتني فاسألني من الوسع ولا تسألني من ضيق نفسك، فإني أنا الكريم.
ثم بعد ذلك لما قال له تمنى ما شئت فتمنى حتى انقطع به الأمان ذكره وقال لا تنسى كذا ولا تنسى كذا ولا تنسى كذا، فكلما ذكر وقال قال لك مثل ما تمنيت ومثله معه ومثله معه إلى قول 10 كلمة. فقال له في الآخر أتضحك مني وأنت الملك؟ فضحك النبي حتى بدت نواجذه لبيان سعة رحمة الله مع ضيق فهم العبد ربه سبحانه وتعالى. والله تعالى أعلم. وجزاكم الله خير، ونأسف للإطالة، وغدا إن شاء الله الساعة 10 صباحا نؤجله ساعة حتى تستريح، بدل من 9 يكون 10 إن شاء الله صباحا بإذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله.